كل عام وانتم بخير يا رب. ان شاء الله الامن والامان والسلامة لكل الناس بكل مكان، مسلمين وغير المسلمين، بالعراق وخارج العراق وبكل العالم. بدت بوادر العيد، لان من هسه الناس بدأوا يحجزون على مود يرتبون ويهيئون لمناسباتهم، لاحتفالاتهم، لتغييرهم. التغيير مطلوب والتغيير حلو للانسان، والتغيير يجلب طاقة حلوة للشخص له وللي حواليه. لكن لما نريد نسوي تغيير، لا نشطح بخيالاتنا ونحرق شعرنا على مود نسوي تغيير. يعني دا يحجزون عندي، انا شعري اسود، قبل شهرين صابغته، اريد اسوي بلاتيني. اوبا، انا شعري احمر، قبل فترة صابغته احمر بس جرد، ضجت منه، اريد اسوي اشقر. شنو هاي؟ عصا سحريه؟ ماكو شيء. من نريد نغير، خلونا نغير بشكل منطقي، نغير، نفتح، نغمق، نغير لون بس نفس الدرجة اللونية أو نفس ال tone اللي احنا بيه، نخلي highlight أو lowlight خصل، نخلي contour، نغير بالقصة، بس مو معناها انه احرق شعري حتى والله شنو دا احصل على لون غلط. هيك راح يكون الشعر مالتنا يستغيث ويقول لك ما اريد حتى العيد.